السلام عليكم متابعي قناة نوربانو، ان شاء الله تكونوا بخير وصحة وسلامة. بنات، بالنسبة هاي مراكز الامتحانية التابعة لمنطقة الحيانية حي الحسين. بالنسبة احنا مدرستنا والسجا وبقية المدارس الموجودة وياهم القريبة عليهم، مدارس الولد والبنات، كلكم راح تمتحنون بمدرسة الصيدا اللي هي ايضا في حي الحسين، اتصور ورا المركز الصحي هيك. فتروحون وتسألون عليها وتندلونها، لأن يوم 3/8 راح يكون امتحانات نهاية السنة، الصف السادس ابتدائي، المكملة بدرس وبدرسين وبكل الدروس يحق لها تمتحن الدور الثاني. قلنا النبأ العظيم وعدن والسجا وزهور الوادي وتبوك وغزة وثورة الحجارة وغيرها، كل هاي المدارس الولد والبنات راح يمتحنون بمدرسة الصيدا. بنات، انتم راح تمتحنون بمدرسة الصيدا، تروحون تسألون عليها وتتأكدون منها وتندلوها وتحضرون بطاقتكم الامتحانية، لأن يوم 3/8 راح تبدي الامتحانات، الساعة 8 الامتحانات الصبح، فأنت ب7:30 لازم موجودة بباب المدرسة. لا تاخذكم نومة، توقتون موبايلاتكم وتحضرون كتبكم. كتبكم لا تاخذوها وياكم رجاء، حتى اذا الكتاب يضيع تدفعين فلوس بمكانه او تجيبين بمكانه، ما راح تستلمين الوثيقة اذا مو فلوسك كاملة، العفو، كتبك كاملة. فكتبكم لا تاخذوها وياكم من المدرسة. مدرسة الصيدا راح يكون امتحانكم بيها، لا تنسون. بالنسبة للتسجيل الأول الابتدائي راح يبدأ أيضا من 1/8. أنا موجودة بالأحد وست أفراح موجودة يوم الأربعاء. تجون من 8 ل10:20، 10:30 احنا موجودين بالمدرسة. سادس ابتدائي ايضا عندها file كامل تجيب لنا اياه، انا استلمه، بس انا لحد الان ما ماخذه موافقة من ست افراح. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. لا تنسون مدرسة الصيدا.